واخيرا اقوى خدعه فري فاير في التحديث الجديد. هاد الخدعه فايت حطيت لكم الطريقة كيفاش تدخلوا هنا. هذه الخدعه الثانية كيفاش تضرب بنادم من هنايا. دخلوا شوفوا الفيديو راه كاين في ال page، وما تنساوش واحد like وواحد abonné، ما تبقاوش تفرجوا في الخفاء. والطريقة شنو هي الطريقة؟ تبعوا معايا مزيان. اول حاجة كتجي لهاد البلاصة حدا هاد الصنادق، في اي دار كتجي حدا هاد الصنادق وكتخرج غير السلاح ديالك. السلاح ديالك يكون خارج باش يبقى يتحسب لك ال damage، وديك الساتيره اللي داز من حداك راه تقدر تضربو. وهاد الدار راه ما كايناش غير وحده، كاينين شي 7 ولا 8. واحسن بلاصة هي هادي فين دايرها دابا انا، حيت كاين داك الصندوق كتبقى تخليه مسدود باش يجي بنادم يلوتي فيه، وكتزومي ليه على راسو وكتقتلو ديك الساعتين easy. ونخليكم مع هاد خونا. هاد خونا شافني حيت كنت مخرج راسي بزاف هكاك علاش، ولكن واخا هكاك مقدش يقتلني. ونخليكم مع التعليق ديال الفيديو الفايت، حط التعليق ديالك في هذا الفيديو باش تلقى راسك في الفيديو الجاي. يلا peace الخوان، نشوفوا فيديو جديد وحبكم في الله.